ايوا هذا راه يلاه تباع بالصحة والراحة لمولاه. الله يشد خروف مليح قسما بالرب. الحولي غيذبحوا والدينا بحال غيذبحوا خوتنا خواتاتنا، يعني كنعلفوا لدروسنا ماشي زعما لشي واحد اخر. هذا هو اللي كاين. والله يبارك. وفطور الكسابه والكسابه خويا راه مبرع اليوم. عرفتو هذا راه شبع اليوم الاخوان. تبارك الله تبارك الله. السلام عليكم، معكم ياسير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم مزيان. يا ودي اسكت خلينا نديروا الفيديو. نتمنى تكونوا بصحتكم اموركم كلها مزيانه. غبرت عليكم في la chaîne YouTube، عارف الاخوان غير سمحوا لينا، ولكن ان شاء الله احنا رجعنا وغنرجعوا بقوة وغنبارطاجيو معكم بزاف ديال الامور. سير بعدا انت عند امك، سير سير. وان شاء الله باذن الله غادي نبارطاجيو معكم الحياة ديال الكساب، الفلاحة العروبية البادية، الدجاج بيبي، الغنم، البقر، الخيل. مرحبا ثم الف مرحبا بكم. وان شاء الله اليوم هذا اول فيديو ديالنا وغادي نسميوه تحضيرات لعيد الاضحى ان شاء الله. كما كتعرفوا مقبلين على عيد الاضحى، كلشي كيسول خويا ياسير كيفاش هاد الحولي غنشريه وكيفاش اش كياكل، اشنو كدوز la routine ديالك معاه في النهار. اليوم ان شاء الله غتعيشوا معنا شي حاجة واعرة، خليكم معنا. في هذا اول فيديو اللي غادي نفتتحوا به ان شاء الله الدراري القناة ديالنا، اولا غنرجعوا فيها ان شاء الله معايا والحباب والصحاب. اليوم غتعيشوا معنا النهار ديال الفطور، كيفاش غنفطروا، كيفاش غنوجدوا الفطور ديالنا، كيفاش غنداويو الغنم انا وولد خالتي. وغما غيبقاوش يعيطوا لك مؤاد، يعيطوا لك ولد خالتي. ومعنا الحباب تبارك الله على السي ايوب، ونهار كبير هذا اخويا. خويا سير حنا فرحانين انك اخويا رجعتي لليوتيوب. شحال قلتي لي قلت لك شحال من مرة وانت ديما، وانت علاش ما باغيش ترجع لليوتيوب؟ شحال من مرة علاش ما كتخدمش يوتيوب؟ الناس كيسولوا عليك في يوتيوب وما باغيش تخدم في يوتيوب، علاش اخويا؟ بغينا نعرفوا السبب. هادشي اللي كاين اخويا سير، انا كنت نبأك ان شاء الله غتكون من الناس الواعرين في اليوتيوب، المحتوى عندك نقي وعائلي، ومعنا السي ايوب وما نكونوش واعرين ان شاء الله. اخويا حنا الاخوان راجعين اليوم غادي نروح الفطور ملكي معاه ونعيشوا مع الاجواء كيفاش ان شاء الله باذن الله الغنم ديالو والمسائل، وغادي نقربوا الناس شوية من الكسيبه، ضروري ضروري من الامور البلدية، وغيشوفوا الامور ان شاء الله كي دايرة. خليكم معنا على القص. الامور الدراري راه كتقاد، الجليسه ان شاء الله ديالنا راه غتكون ملكية. الفطور فين غنفطروا؟ انا الاخوان كاينه مالها اليوم عالمية، جلسه عالمية. اللهم بارك. ها انتم الدراري الفطور غيكون هنايا، مرحبا بالحباب كاملين. وانا بو ياسين غطيب الوليمة ان شاء الله. تا اش كاين تما ناري؟ تعرف الوصيف ديال البرية، هذا فران ديال البرية ان شاء الله غنطيبو في واحد اللاطه رائعة بو ياسين. وراني عزيز عليا الدغميره اخويا. شوف الدغميره الملكية واليوم غادي نبلبلوها ان شاء الله. الله يستقر الامور. دابا ان شاء الله غادي ندخلوا الخرفان والنعجات الصغار، غادي ندخلوهم الاخوان باش نبداو انا ومعاد ولد خالتي لو ان شاء الله نداويو الغنم. مرحبا donc اجي تعال معاد. التحضيرات ديال العيد الاضحى كيفاش كتبدا؟ بزاف الناس ما كيعرفوش الحولي مناش كيدوز، يعني من الاكل ولا من الشرب ولا من الدواء ديالو ولا من اي حاجة ديالو. الحولي ديال العيد كيدوز من بزاف الامور، اللي منها اليوم ان شاء الله غادي نداويو الغنيمة على المرارة، حيت المرارة هي الاساس اللي كتنقي الكبده وكتصفي الكبده وتصفي الريه وكتصفي جميع الجهاز الهضمي اللي كاين لداخل. اللي بسبابه كيلقاو الناس داك الحبوب ودوك النقاطي. وملي حنا كنديروا داك اللقاح ما كيبقاش الحمد لله، وما كيتعرضش الحولي لشي حاجة اللي غادي تكون خايبة، لا في الكبده ولا في القلب ولا في الطيحان ولا في الريه. وان شاء الله اليوم غادي نتعيشوا معنا المغامرة. يلا معايا غادي نعطيو الحارس والسلطان الماكلة ديالو باش ما يبرزطوناش مع الدواء. سير خليونا نخدموا على خاطرنا. سير لي هاك الفص الفص. هاد اللقاحات هادي عندها دور كبير في البهيمة. كاين اللي كيقول لك عندي بهيمة ولكن مغشوشه، هاد البهيمة هادي كنوكلها الشعير، نوكلها الذرة، نوكلها ما عرفت اشنو، وما كتزيدش، كتسمى بهيمة مغشوشه. والبهيمه المغشوشه اللي وكلتي ليها عمرها ما تزيد قدام ولا تقدر ولا تزيان ولا حتى حاجة. وحنا هنايا الا باش نزيدوا لقدام، ماشي باش نرجعوا للور. خاصنا نوصلوا الناس بهيمة اللي زينة ونقيه وواكله مزيان وعارفه مزيان وملحمه كيف كنقولوا، وكاين اللي دام وكاين كل شيء فيها. داكشي علاش كنحاربوا البهيمة المغشوشه بهاد اللقاحات هادو. تعالوا شوفوا الخرفان راه ناسين، حنا دابا غنفيقوهم باش نديروا لهم اللقاحات. اللهم بارك، امورنا مضبوطة. الله يسخر. ان شاء الله دابا غادي نبداو الدواء ديال الغنم. تعالوا معايا. صافي معاذ، ها انت دور المجور كيف ما درنا البارح. نسدوا الباب الاخوان باش غادي نحاولوا نحصروا الغنم في واحد البلاصة. الغنم ملي كتحصرها ما كتبقاش تجري، الا بقات الغنم كتجري وانت باغي تشد وباغي تجر هذا كتولي غير البهيمة الله يحفظ مصابه، كتوليو الافات. وحنا ما عندنا ما نديروا بالافات. اجي نوريكم اش كنديروا. ها انتم سير معاذ من ليه. صافي ها انتم كنزيروا البهيم هنايا، كنحطوا الدوايات ديالنا هنا ونتوكلوا على الله. غادي نبداو نداويو ان شاء الله. غتخليكم معنا وغتشوفوا معنا الطريقة كيفاش. ها انت تعالوا طلع هنايا، تعال. الغنم كاين اللي مطبوع فيها، كاين اللي ما مطبوعش، كاين اللي فيه الحمر فوق راسو، كاين اللي لا. وهذاك اللي فيه الحمر فوق راسو يعني مرشوم، هذاك راه مداوي. اللي ما مرشومش راه باقي ما مداويش. وان شاء الله غتشوفوا معنا دابا الطريقة. هذا اللقاح ديال المرارة، هذا الدراري اللقاح ديال المرارة. كل خروف كندقوا ليه 2 سنتيم. voilà ونتوكلوا على الله. يلا بسم الله. هذاكم واحد جر رشموا الخروف بانه صافي راه خدا اللقاح ديالو. بسم الله. وهاد الامور هادي راها ضرورية في الكسيبه. راه اللي كيقول لكم هاد الشيء راه ما خاصوش ولا كذا راه كذب عليكم. راه ما يمكنش مثلا غير هاد المرارة، الحولي اللي كيخرج للربيع ياكل الربيع، راه لما دقش المرارة يموت الاخوان. باش تعرفوا راه امور اساسية ضرورية للوقايه باش البنادم ما يطيحش المشاكل. صافي طلق اخويا، صافي خليك تما انا نجي عندك. خديتي الصابون؟ ها نتوما الرشمو بانه راه خدا اللقاح ديالو. هذا كيدق في الجلد، كندقوا ليه ال vaccin ديالو ديال المرارة ونديعو بحال هكا، الامور بخير. صافي طلق. هذا تا هو اللقاح ديالو، نديرو ليه الطابع بانه تلقح. صافي وندقوا ليه ال vaccin تا هو ديال. شد واحد، شد مزيان، شد خروف مزيان. اخوان حاليا غنبداو نوجدوا واحد اللاطه عند خويا ياسير في المزرعة عندو. يا بسم الله. شوفوا الاخوان عندنا الدجاج. يا بسم الله، نزيدو ليه شوية الثومه. اخوان راه مبقى والو فطور، غادي نخدموا السرعة العالمية. اخوان كما كتشوفوا عندنا بطاطا هنايا، راه غادي البلاد غادي نديرو بجلوف ديالها، كتجي ناضي الاخوان. حاليا غادي نزيدو قريعه، الوقت يداهمنا الاخوان، ما يمكنش. ماتشات عشان الاخوان نخدموا بهاد الطريقة هادي، كتجي تا هي سلام. ها تا با ياسير، ها تا خويي، برعني اخويا. ها تا با ياسير. دافع ليا الدعم زعما، ماشي ما كاينش لا. عاد تهلا ليا في الحولي. خاطر الحاولات دير. الله يسهلك الامور اخويا. الله يحفظك يا با ياسير، الله يعطيك عزيز وغالي، الله يتعز عزيز وغالي. كل من قناة ايوب. اخوان القناة ديالي هي ايوب حالي، ايوب حالي، دخلوا قناة الشنيوات والبريه. البرية ان شاء الله. ايوا هذا راه يلاه تباع بالصحة والراحة لمولاه. الله يسد خروف مليح قسما بالربان، العرا والنقاق والصفاق، الله يبارك بالصحة والراحة. هي راه سخونة، حرارة كاين. دابا تحركتي معاهم وتحس بالصهد. صافي طلق. اللهم بارك. هذا راه شبع اليوم الاخوان. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. كراطي. تبارك الله. قلت البارح اي واحد قلت البارح الناس وقلت لهم خاصكم تشوفوا المعاناة ديال الفلاح وبزاف راه كيتبحر. الله الدراري لا كاينه المعاناة كيف قال لكم معاد تبارك الله، الله يبارك. دقيقة انا عييت بلاصتو والله. الله تا كاينه تماره، الله يكون العون. ودخالتي راه ناري ودخالتي. الله يسخر. القرن الاخر، القرن الاخر، voilà. مازال اليوم راه معنا الثالث، راه شوية بعدا. انا صغير ويحيرش. صغير ومحرحركم. vérifie vérifie. صافي قطع. وبهذه الطريقة غنكونوا داوينا الخرفان ديال العيد وسالينا الخدمة ديالنا معاهم. دابا اخر vaccin هو اليوم، كنديروا ديما بحساب 60 يوم. اي لقاح، اي vaccin، اي برا، اي حاجة كدق الحولي ديال العيد، اخر اجل هو 60 يوم، حيت هي كتبقى 60 يوم. دابا راه باقي 75 يوم حتى 80 يوم للعيد، باقي الحمد لله تقريبا جاية الشهر، 3 شهور اللي باقا. ودابا الدراري حنا هذا هو اخر لقاح لينا باش البهيمة كتصفى وكتنقى وما كيبقاوش دوك les molécules وكتكبر النمو ديالها بخير وعلى خير الاخوان. دابا راه البهيمة الا خدات الراحة ديالها راه كتبدا تكبر تقريبا برابعه كل نهار ديال اللحم كتزيد. donc اللهم بارك، خير كثير هذا. الله يسهل على الاخوان ومرحبا بكم في مزرعتي. ودابا ان شاء الله غادي نبداو العلف ديال العشية. العلف ديال الليل كيبدا تقريبا من قبل من المغرب، كنحاولوا نعلفوهم قبل ما تطيح الظلمة الاخوان. غادي نتوكلوا على الله ويلا تعيشوا معنا الجو ديال العلف. تعال معايا. غادي نبداو ان شاء الله العلف ديال النعيجات. الحولي ديال العيد اولا الخروف ديال العيد كيبدا من مع مو. الا وكلتي مو ودارت الحليب زين والخروف رضع مزيان راه كيجي خروف زين ومليح. الا بقيتي كتسقرم عليها كون اكيد الخروف ما كيملاحش وما كيجوادش. donc غادي نبداو ان شاء الله اول حاجة التخليطه، النعجه هي الاولى ان شاء الله. النعجه باذن الله غادي نخلطوا ليها العلف ديالها. نبداو بالنخاله ان شاء الله. دابا غادي ندوزو للشمندر. الشمندر مرطاب كنبداو به مع النعجه. دابا الشعير مرطاب، انت قرب تشوف معايا. الشعيرة هي هادي، كنديروها في الماء وكنرطبوها، كتولي رطبه في الماكلة وكتهضم بسهولة وكتستافد منها البهيمة. الله يبارك، الامور الحمد لله كلها بلديه، ما نعاودو كلام. هاكا موال. هادو CMV وعلى عبارة على معادن كنديروهم الكسيبه باش كيلبيو دوك الحاجيات ديالهم. يلا الاخر معاد. يا ربي. كنحاولوا نسرحوا ليهم الماكلة ديالهم باش كل ياكل شوية. البهايم راه كتغوفل، يعني الصحيح ياكل، العيان ما ياكلش. donc اللي رقيق ياكل، الغليظ ياكل. الحمد لله حنا ما عندنا حتى بهيمة اللي ضعيفة ولا مريضه ولا كلشي مساوي، ولكن الموات كيحاولوا يغوفلوا على الولد الصغير. داكشي علاش حنا كنحاولوا اننا نفرقوا ليهم باش كلشي ياكل شوية ان شاء الله. ودابا الخروف ديال العيد كنحرصوا على ماكله بلديه، ماكله اللي مزيانه، نص نص، زيد شوية صافي. هذا كنخدموا بالفول حتى هوايا، كنوكلو بحال غنوكلو والدينا الحمد لله. بحال الحولي غيذبحوا والدينا، بحال غيذبحوا خوتنا خواتاتنا، يعني كنعلفوا لدروسنا ماشي زعما لشي واحد اخر. هذا هو اللي كاين، باش الناس ان شاء الله ملي ياخذوا الحولي يقولوا ياسير خدينا من عنده الحمد لله خروف مليح، الله يرحم لي الوالدين وكذا. واش فهمتوا الخوص؟ donc هاد الامور هادي حنا كنلعبوا عليها. l'image ديالنا اولا الصورة ديالنا كتهمنا بزاف قبل من اي حاجة. هذا الشعير voilà صافي صافي، ونحركوا اليوم هادشي الخوص. الله يجعل البركة. يلا معاك صافي، انا غنهز هادي. فوزي. كاين البلان موال. ها؟ تعال من هنا يا لوكاس. واش كاين لوكاس؟ ها؟ الحقيقة ماشي بحال ها؟ الحقيقة خويا بزاف. كتشوف فيسبوك سبحان الله. اللهم بارك. زيد قدام. لا لا والو، ادخل. شو ايوب قداش وباش قدام؟ ها قيس قيس. تبارك الله. حقيقة ياك اخويا. لا ما تخافش، لا تخاف. راه كلشي هنا حقيقي. اللهم بارك. شو باغي يتمرغ؟ شو باغي يدير؟ شو لا باش عرفتي باغي يتمرغ. عرفتو. اللعب اللعب. ردك المشوار بلاصتو معاذ. زيد. من ورا التوليعه بالخويلات دابا غندوزو للفطور ديالنا ان شاء الله. غادي نشوفوا السي ايوب اش وجد لينا والاصدقاء ديالو. اجيو تشوفوا. انا قالوا طباخ طباخ. الشيف موحى qu'est-ce qu'il y a؟ بغيت اللاطه. بغيت دفع لي الدعم اخويا. البري جبنا اليوم عند مزرعة بوبي. وبفرانها. انت كتجبدني. انت اش هادشي كيشنشن هنا بعدا؟ اش هادشي؟ هذا واحد السواسيطات فهمتي. يعني كتولع اخويا ايوب. على بيضات بلديين. واو واو. جبد ولا بلا؟ اش بهاد اخويا؟ لا بلا. اش بهاد اخويا؟ المهمة. ها هي. واو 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 واه السي ايوب. عمر سيدي على الفاخر. ولا ما كاين. الله يبارك. شنو كنقول؟ والله يبارك. ها هي. والله يبارك. غلغوله. وفطور الكسابه والكسابه اخويا راه مبرع اليوم. مرحبا. وتبارك الله على با ايوب. الله يبارك. تبارك الله. والصديق دفع علينا البيضات. اي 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 اي. ها هي كتحمر. الله يبارك. اللهم بارك اخويا. دفع لي اخويا البلدي الخبز البلدي ايوب. نسينا. ويلا اخويا توكلوا على الله نجيبوا الخبيزات ونمشي. ودابا الاخوان اذان راه اذن وغادي نعيشوا الفطور ديال الكساب بطريقة ديال خويا ايوب اليوم. ورا لي اخويا ايوب وطربني اخويا طربني. على اللهم بارك الاخوان. يعني العافية من الفوق ومن التحت ومن الوسط. ما بقاش اوتيل 5 étoiles هذاك. هاي واو واش محمر ولا واو مش محمر؟ واو ها؟ واو. واش كا ولا ماشي كا؟ لا لا واش كا ولا ماشي كا؟ الله تنادي بالله السي ايوب. وهذا هو قعودك هنا في المزرعة. لا شوف ريحنا. دير معايا الخامسة. وزيد اخويا زيد زيدوا. مرحبا بكم. قبلوا علينا. زيدوا اخويا تفطروا زيدوا يا ربي. وفطور ملك هذا اليوم. ونسينا العسل والزبده السي ايوب. بسم الله. كسروا الصيام ديالنا. اللهم لك الصمت رزقك فطرت من صيامي. تفضلوا الدراري. معاذ ودخالتي. هي زيدوا الاخوان زيدوا. بسم الله. اللهم يا ربي. والله الله. بسم الله. ها ويلي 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 ويلي. كاين المعنى. شنو وبهذا غادي نكونوا كملنا الحلقة ديالنا ديال اليوم. مرحبا بكم. واقيلا شتي وراه كتبان لكم كتصب مع هذا الخير. اللهم بارك. احسن فطور مع الاخوان، مع ولد خالتي معاذ، مع ايوب خونا، ومرحبا بصاحبي لوكاس السعودي. تحياتي للاخوان كاملين، وان شاء الله هذه هي البداية والانطلاقه ديالنا. شكرا خويا ايوب على التشجيعات. خويا ياسير كنتمنى لك التوفيق، وان شاء الله نعرف غتقول كلمة ديالك في اليوتيوب. À part الحولي، قلتي لي شي projet واعرين غديرهم في اليوتيوب بحال ان شاء الله، باذن الله. اخوان، ننتظروا من هذه القناه، غتكون شي قناة واعرة ان شاء الله. الله يسخر الامور ومرحبا بكم، وان شاء الله الحلقة الجاية باذن الله. خليكم على القرص. السلام عليكم.